اتفرج على كلاوس افضل لاعب باستخدام اللافالون، تقريبا معاه جيش كامل من اللافالون يقدر ياخد بيه 50% من تصميم تاني يا جدعان. كلاوس افضل لاعب باستخدام اللافالون في لعبة كلاش اوف كلانس. السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ معاكم زين المصري من مصراوي جيمنج، اللعبة كلاش اوف كلانس. والنهارده الفيديو التاني بالنافي والام اس اي سبورتس في بطولة ال20,000 دولار في الدور الثامن. الأول قبل ما نكمل الفيديو ما تنساش انك تدوس لايك وتشترك في القناة وتفعل زرار الجرس وتكتب لنا تعليق تشجعنا على نشر المزيد من الفيديوهات. ويلا بينا نشوف الفيديو. طيب المواجهه بين ام اس اي سبورتس والنافي، الاول عالميا السنه اللي فاتت. طبعا الهجمه ابتدت بدري يا جدعان، ده حاجه غصب عني. اللي بيهجم سينسي من ام اس اي سبورتس، واحد من افضل لاعبين الكلان ده. زي ما انتم شايفين هجمته اللافالون، يا ترى هيقدر يمسح ولا مش هيقدر يمسح؟ طيب زي ما انتم شايفين قدر ياخد التاون هول باستخدام الملكة. وطبعا نضف جزء كبير من التصميم اكيد باستخدام آلة قاذفة الحمم، لان طبعا هم اللي عارضين يا جدعان، مش انا اللي عارض الهجمة دي. زي ما انتم شايفين قدر ينزل باللافا بالبالونات اللي معاه، استعمل خاصية الآمر بدري شوية مع واحدة تسريع، هيقدر ياخد جزء كبير جدا من التصميم. وهو قضى اصلا على التصميم قبل ما ينزل البالونات، فتعتبر دي من افضل الهجمات اللي انا شفتها باستخدام اللافا والبالونات. قدر يمسح التصميم بكل سهولة، وبقى معاه لسه 54 ثانية من غير طبعا توفير، بس كمية الجنود اللي سايبها دي كلها توفير يعتبر. شوف سينسي واحد من افضل اللاعبين في الام اس اي سبورتس، شوف كميه الجنود اللي موفرها، وقدر يمسح التصميم بكل سهوله. تقريبا لسه الجون كلها وفر تقريبا واحده اخفاء ولا تمام. جاكو واحد من افضل اللاعبين، جاب 74% في لعبه كلاش اوف كلانس. عادي بتحصل يا جدعان، ما في ناس برضو يعني المسح مش دايم، يعني ما مشيتش خطه زي ما هو عايز. تاني هجمه الكينجز مان من الام اس اي سبورتس، برضو لاعب جامد في الفريق في الكلان ده. عموما يعني جاكو جاب نسبة وحشة، طبعا هو بيهجم على تصميم ستارز، بس جاب نسبة وحشة. بس عادي لسه بدري على الحرب، ده لسه أول هجمة، ودي تاني هجمة هي للام اس اي سبورتس. لازم بقية الكلان يركز بتاع النافي. تمام. الملكة خدت له جزء كبير جدا من التصميم مع الحيوان الأليف بتاعها، وقدر إن هو بتعويذ استدعاء ياخد الملكة. تقريبا هينضف الجزء التاني. هي الهجمة عبارة عن تنانين نارية. طيب يا ترى يقدر يمسح ولا لأ؟ نزل بالملكة، نزل تنين ناري واتنين بالونات. بعدين نزل بالبالونات ونزل بالتنين الناري مرة واحدة، والآمن في الوضعية أكيد الجوية. تمام. والمدفعيات فعلت بدري، وواحدة غضب وحط منطاد المعركة. هيستنى دقيقة وبعدين يفعل خاصية الآمر عشان يحفظ المنطاد زي، بس مش أفضل خاصية آمر، كان ممكن إن هو يحافظ على كتير من الجنود. تمام. نزل بالمنطاد، قدر هياخد التاون هول بكل سهولة. الجنود اتفرقت وسابت منتصف التصميم. لو كانت قضيت له على المدفعية، وأكيد مش ده كان هدفه، كان هدفه إن التنانين تروح لمنتصف التصميم. بس للأسف حتى التنانين اتقضت يعتبر، بس لسه محافظ على الملكة بخاصيتها، لسه مع البطلة، لسه معاه شوية سبلات يقدر يعدي بيها النتيجة أو يقدر يمسح التصميم، الله أعلم. نزل بواحدة غضب، يا ترى هيعمل إيه؟ خد نجمتين طبعا. طيب المفروض ينزل بالملك دلوقتي والبطل عشان يساندوا الملكة بتاعته، ولا عشان برضه الوقت مش هيكفي؟ زي ما انت شايف فعلا نزل بالملك من فوق التصميم، بس هو ما كانش عايز ينزل فيه بيه عشان المدفعية ما تستهدفوش، بس للأسف برضه استهدفته. فالملك بتاعه مش هيطول أكيد في الهجمة دي. خاصية الملكة هي هتتفعل دلوقتي. تمام. جمد السكاتر طبعا عشان ما يضربش على الملكة. تمام. حط واحدة إخفاء عشان يحافظ على الملكة بتاعته. تمام. ولد الملكة، الملك لسه عايش، البطلة لسه عايشة. وجمد طبعا السكاتر وبخاصية، وبالملك هيقدر يمحي ماشي. لسه معاه خاصية الملكة، الدعم طلع على البطلة اللي معاه. تمام. واستعمل خاصيتها، مش هيقدر يمسح طبعا. المدفعية دي من أكبر الدفاعات، لسه فاضل له 2 مالتي، فالهجمة مش هتخلص مسح. وبكده الهجمة التانية للكينجز مان الام اس اي سبورتس ما خلصتش مسح يا جدعان. ونخش على الهجمة اللي بعدها لكلان نافي. الهجمة التانية لكلان نافي اليوتا ضد الكينجز مان. يا ترى هيستخدم استراتيجية برضه السوبر هوج رايدر، هيقدر يمسح ولا لا؟ نزل بمنطاد المعركة مع شوية بالونات تنظيف كده. واحدة غضب كان عايز ياخد المالتي انفيرنو، بس هو ده اللي هو عايزه بيه. تمام. يا ترى يقدر ياخده ولا لا؟ قدر فعلا ان هو ياخد المالتي انفيرنو. تمام. وطبعا اليتي بتاعه مات، لسه الملك عايش. نزل بالملكة والهيلارات هتقتله على الملك ده بكل سهولة. تمام. مع واحدة طبعا من سيارة الأبطال. تمام. واحدة غضب عشان يحافظ على الملكة بتاعته، وواحدة بالونات عشان الهيلر. تمام. هيقدر يمسح المالتي انفيرنو التاني، ولا نزل واحد مفجر اسوار خارقين عايز ياخد بالبطل بالملكة، عايز ياخد المدفعية، ولكن المدفعيات فعالة بدري قوي وعايزة تقضيله على الملك بتاعه. يا ترى هيعمل اللي هو ايه؟ نزل بمفجر السور التاني علشان يقدر ياخد مالتي انفيرنو. برافو الصراحة. وهياخد معاه المدفعية التانية بكل سهولة. يا ترى بس هيقدر يحافظ على الملكة بتاعته عشان ماليس ضارب فيها، ولسه زي ما انت شايف الاتنين مراقبين عمالين يضربوا له في الهيلرات يبعدوه عن الملكة. واضطر ان هو ينزل بواحدة اخفاء علشان يحافظ على الملكة بتاعته. زي ما انت شايف الملك لسه موجود بخاصيته، هياخد بيه السكاتر اكيد. تمام. هيضطر ان هو يفعل خاصية الملك دلوقتي. تمام. علشان ياخد السكاتر بكل سهولة.
وطبعا الملكة بخاصيتها هتاخد المليس اللي هنا بكل سهولة، وهتاخد له كمان التاون هول. الملكة عملت شغل جبار، نزل بالسوبر هوج رايدر مع البطلة مع الآمر في الوضعية الأرضية من تحت من ناحية الاسكاتر التاني، واستعمل خاصية الملك علشان يقضي على التصميم، وقدر ان هو يقضي على منتصف التصميم بكل سهولة، ولسه محافظ على السوبر هوج رايدر ومحافظ على خاصية الملك بتاعه، خاصية البطلة لسه، ولسه مع شوية جنود للتنظيف كويس، وواحدة سبيل عشان الدعم ينزل بيها على الدعم اللي خارج من قلعة قبيلة الخصم. هينزل دلوقتي اكيد بالسبيل السم ده المفروض، يعني استعمل طبعا خاصية الملك. يا ترى هيقدر يمسح يوتا ويعدل النتيجة ولا لأ؟ طبعا هو جايب دلوقتي 80% جنود التنظيف بتاعته منضفة له التصميم بكل سهولة. يا ترى فاضل له 33 ثانية هيقدر يمسح ولا لأ؟ تمام، خاصية البطلة اتفعلت، وقدر ان هو فاضل له بس دفاعين، قدر ان هو يقضي عليهم دلوقتي. جنود التنظيف اكتر من كافيين ان هو يمسح التصميم، والوقت كافي، وبكده يوتا يكون عدل النتيجة تاني لكلانه كلان نافي، وقدر ان هو يداري اللي عمله جاكو، ونخش على الهجمة اللي بعدها. تراي هارد من ام اس اي سبورتس. كده التلاتة الاقوياء بتوع ام اس اي سبورتس نزلوا، سينسي وكينجسمان وتراي هارد. نشوف تراي هارد هيعمل ايه ضد تصميم يوتا. نزل بالملكة ونزل وراها بالهيلارات، طبعا واحد بالونات علشان يساعد الملكة، وعلشان لو في افخاخ يحفظ الهيلر. اضطر ان هو يجمد السكاتر ده، خايف على الملكة بتاعته، المفروض يحط لها واحدة غضب لو خايف عليها بجد دلوقتي. يا ترى هيعمل ايه؟ طبعا حط لها واحدة استدعاء كده، وجابها يمين شوية على اساس ان هي تخش للسكاتر. طيب هو ادرى هو عايز يعمل ايه، عشان مش فاهم الصراحة. تمام، قدر ان هو يحافظ على الملكة، بس ابتدى السكاتر يجي يهجم عليها، نزل واحدة بالونات عشان يطلع اي فخاخ من التصميم. تمام، لسه محافظ على الملكة بواحدة من الغضب. زي ما انت شايف الملكة عليها ضغط كبير، وهو ملكة ماشية وخدت الاسكاتر بكل سهولة، طبعا مطلع الفخاخ اللي موجودة في التصميم. زي ما انت شايف واحدة غضب تانية عشان يقدر يحافظ على الملكة، مفجرين اتنين مفجرين اسوار، واحدة غضب طبعا عشان يحفظ الملكة، او واحدة اخفاء علشان يحافظ على الملكة بتاعته. عايزة تاخد له المالتي انفيرنو اللي هنا وتروح ناحية المدفعية. يا ترى هو نزل بالآلة اللي هي بتدمر الدفاعات، طبعا سحبت له الدعم وراحت ناحيتها، ما راحتش ناحيه الاله. طبعا الدعم بتاعه اللي هو المينيون الخارق قدر يقضي على الاله بكل سهوله، فعل خاصيه الملك علشان يحافظ عليها. زي ما انت شايف ادي الدعم اللي طلع من الاله. تمام، ايه تاني؟ ما قدرش ياخد له المالتي انفيرنو، بس الملك اخدت له المالتي، لا قدر ان هو ياخد له باستخدام راكب اتنين، ما خدتش بالي منه. هيبتدي ان هو يوزع في البالونات اللي معاه. تمام، هيقدر ياخد التاون هول باستخدام البالونات وخاصيه الامر. لسه الملك عايشه، المدفعيه ابتدت تستهدف الملك. تمام، الملك بينظف بشكل كويس، لو خد المالتي انفيرنو اللي هنا يبقى المسح ممكن يبقى مضمون، بس اللي هيقف له فيه السكاتر اللي على يمين التصميم تحت ده. هيفعل خاصيه الملك دلوقتي الامر علشان يقدر يحفظ الجنود بتاعته، قدر يحفظ تلات ارباع الجنود. يا ترى دول هيقدروا يخرجوا من سم التاون هول بسبب فخ الاعصار؟ الهجمه متجهه للمسح بطريقه كبيره، ولكن الملكه شكلها ماتت. لسه مع البطله بتاعته تقريبا هيقدر يمسح كميه بالونات كبيره. البطله لسه ما نزلتش، مع جنود تنظيف كتير. تمام، الدفاعات المتبقية له هو المالتي انفيرنو ده هو اللي وقف له الهجمة دي مع الاكس بالار دي. يا ترى هيقدر يمسح ولا لا؟ تمام، السكيلدونات هي اللي معطلاه، طبعا الملكة البطلة بتاعته تقريبا ماتت. تمام، 13 ثانية وقدامه المخازن. يا ترى هيقدر يمسح ولا لا؟ البطلة لسه عايشة يا جدعان، أنا آسف. وقدامه 5 4 3 2، وللأسف ما قدرش يمسح تراي هارد مع إنه كان قريب جدا للمسح. الهجمة التالتة لواحد من أفضل اللاعبين على قلبي ستارز، هيهجم بالسوبر هوج رايدر مع الهوج رايدر العادي. طبعا نزل باللافا بالونات، واحدة إخفاء عشان يخلي اللافا تروح ناحية ال لا، عجبتني الحركه على اساس ان هو يخلي كل الدفاعات تروح ناحيه اللافا. واحده اخفاء مع المنيون الخارق، هيقدر يقضي على جزء كبير جدا من التصميم. ادي التاون هول وادي المالتي انفيرنو. يا ترى عايز يقضي على ايه تاني؟ بس هو كده؟ لا لسه مكمل معايا اخفاء، لسه عايز يقضي على الملكه. امم قضى على كميه كبيره جدا من الدعم طبعا اللي طلع عليه من جوه التصميم. يا ترى يعمل ايه؟ يسحب الدعم وينزل بالملكه والهيلر. مع هيلر؟ لا مش مع هيلر. طبعا مع الملكة مع سبيل سيم هيقدر يمحي جزء كبير. هو عايز دلوقتي الملكة تاخد له السكاتر اللي على يمين التصميم ده. تمام، نزل بواحدة بيبي دراجون على أساس إن هو ينظف للملك يروح شمال التصميم. شكله عايز يحمي نقط حياة الملكة باستخدام الملك. تمام، او عايز الملكه تروح شمال، مش عارف الصراحه. بس الملك مع اليتي مع الايس جولم قدروا ان هم يروحوا ناحيه السكاتر، هيقضي له على البطله اللي هنا، وكمان هيقضي له على السكاتر بكل سهوله. تمام، وادي الملكه راحت لشمال التصميم، هتنضف الجزء ده وتروح للسكاتر التاني. ده نزل على طول بالامر والسوبر هوج رايدر والبطله من جزء من التصميم، بيستخدم الهوج العادي في تنظيف بعض الدفاعات على اساس ان السوبر هوج رايدر يفضل في منتصف التصميم. واستخدم دلوقتي خاصيه الامر، وهيستخدم كمان واحدة غضب تقريبا في منتصف التصميم، او الغضب ده لا مش ولا حق.
هو اللي حاطط واحده غضب، هيقضي له بسهوله على المالتي انفيرنو ده. تمام، واحده تجميد علشان يقضي على الجزء ده. الماليز بيشكل له مشاكل، ولكن دلوقتي السوبر هوج رايدر هيقدر يقضي على الماليز بكل سهوله. فاضل له بس الاسكاتر ده. الجنود اكتر من كافيين، لسه الملك عايش، الملكه عايشه، البطل عايشه، لسه معاه خاصيتها، معاه جنود تنظيف كتير، لسه فاضل له الدفاعات، فاضل له بس الاسكاتر ده. لو قدر يقضي عليه هيقدر ان هو يمسح بكل سهوله. تمام. زي ما انتم شايفين ستارز كل مرة بيذهلنا بهجومه في التاون هول 15 بهجماته المختلفة، سواء لافالون سوبر هوج رايدر، بيقدر يمسح بكل سهولة. تمام. خاصية البطلة طبعا اتفعلت علشان الوقت. زي ما انتم شايفين البطلة راحت تقضي على آخر دفاع موجود وقدرت إن هي تقضي عليه. دلوقتي فاضل له قلعة القبيلة. ستارز مسح تاون هول 15 بكل سهولة زي عادته. نخش على الهجمة الرابعة لكلان ام اس اي سبورتس. الهجمه الرابعه لكلان ام اس اي سبورتس كانت قريبه من المسح، لكن لولا الوقت وان كان قدر ان هو يمسح بكل سهوله فخلصت بنسبه 295%. نخش على الهجمه الرابعه لكلان نافي. كلان نافي هجمه كازوما، واحد من افضل اللاعبين، بس ساعات بيستغبى كده وما بيقدرش ان هو يمسح. بس بالنسبه لنا ده افضل لاعب، برضه يعتبر من افضل اللعيبه. نزل بالملكه ونزل بآلة قذيفه الحمم على يمين الملكه على اساس ان هو ياخد اكيد المدفعيه التاون هول، مش عارف الصراحه. ماشي، بس الملكه ماشيه بشكل كويس قوي ناحيه السكاتر، عايز ياخد السكاتر باستخدام الملكه. تمام. الملكه ماشيه بشكل كويس، بتنظف للمدفعيه على اساس فعلا ان هي تروح للتاون هول. تمام. نزل بواحده بالونات عشان يحفظ الملكه بتاعته والهيلارات. ماشي. ونزل بواحده غضب وقدر ان هو ياخد الملكه بتاع الخصم. نزل بواحده منفجر اسطوري لكن ما عملش حاجه، فنزل بواحد كمان قدر ان هو يفتح له السور. الملك عليها ضغط كويس، ضغط جامد. يا ترى هو ده الدعم اللي في الآلة اللي في القلعه تقريبا كله ما اتسحبش. نزل بواحد مفجر اسوار تاني، الدعم كله انسحب. قدر ان هو يفتح لها طريق. يا ترى بس هيقدر يحافظ على الملكه لحد ما تخش له منتصف التصميم. المنيون الخارج عامل له ازمه، ولكن حط عليه واحده بيل سم هتقضي عليه بكل سهوله. الملكه ابتدت المدفعيه تهجم على الملكه وسابت الملك، بعدين حولت تاني على الملك. تمام. الملك خد له المالتي انفيرنو هنا، حط واحده اخفاء على الملك علشان يقدر يحافظ عليها. دلوقتي دخل ناحيه المدفعيه، يا ترى هيقدر يقضي عليها باستخدام الملك ولا لا. تمام. دلوقتي الملكة رايحة ناحية التاون هول، يا ترى هتقدر تقضي عليه بكل سلاح واحدة إخفاء عشان يحافظ عليها من المدفعية. الملك هيقدر يمحي المدفعية باستخدام قدرة العنقاء اللي معاه. الملكة لسه عايشة ولكن دخلت في سم التاون هول، يا ترى هتقدر تنجو منه ولا لا. فعل خاصية الملكة عشان يخرجها بسرعة من التاون هول وتاخد المنليس قبل ما تودع. سم التاون هول خلاص راح، الآلة اتفعلت، خرج منها السوبر بالونات وعمالة تقضي على التصميم. لسه كازوما بصراحة نزل بالهجات طبعا والآمر من جنب من التصميم. طبعا متابع حركة الملكة، كان أجمد ملكة ماشية شفتها لحد دلوقتي من كازوما. متخيلين؟ سيبك من هجمة الهوجات، أنا أجمد فعلا حرفيا ملكة ماشية يقدر يمسح. بص على كمية الجنود الموجودة، بص على كل حاجة هو هاجم بيها. كازوما واحد من أفضل لاعبين الكلان، بس ساعات كده بتروح منه. الهجمة الخامسة والأخيرة لكلان الام اس اي سبورتس، ما خدوش غير نجمتين ومش هيقدروا يمسحوا التصميم عشان الوقت ومفيش جنود. وبكده نقول مبروك لكلان النافي التأهل طبعا بال11 نجمة اللي معاهم. بس للآخر برضو نشوف آخر هجمة لكلان النافي. هجمة كلاوس، أفضل لاعب في العالم استخدم اللافا والبالونات. تعالوا نشوف هيهجم ازاي. أول حاجة هو نضف طريق، نزل بشوية بالونات مع منطقة المعركة، والأمر استعمل خاصية الأمر، عايز يقضي على منتصف التصميم أكيد بواحدة تجميد. أكيد المفروض يرمي واحدة غضب، أيوه هيرمي واحدة غضب. هيقدر يمحي منتصف التصميم بالكامل باستخدام منطقة المعركة. بس ما قدرش ياخد الاتنين مالتي انفيرنو لين. بس يا ترى يقدر يمسح ولا لا. نزل طبعا بالملكة عشان يمحي الدعم اللي هنا. طبعا حط السم فوق الملكة علشان تقدر تمحي اللافا بعد ما تنفجر بكل سهولة. طيب. طبعا هو مستني الملكة تقدر على الدنيا دي. الملكة لسه عايشة وبخاصيتها ومحافظة عليها. نزل بواحد جولم. نزل بواحد جولم على أساس إن هو يحمي الملكة بتاعته ويفضل محافظ عليها. تمام. نزل بجنود تنظيف واحد ساحر تحت اهو علشان يخلي الملكة تروح ناحية المدفعية. نزل بالملك على طول، فابتدى المدفعية تتفعلت وراحت ناحية الجولم، مسكت في الجولم. تمام. ادي الملك مع الملكة مع الملك التاني ومعاه واحدة من صيادات الأبطال هيقدر يمحيه بكل سهولة. المدفعية دلوقتي اتجهت ناحية الملك. الملك فعال خاصيته هيقضي على المالتي انفيرنو ده بكل سهولة. الملكة مع واحد مفجرين أسوار هيقدر يمحي المدفعية. مدفعية النسر نزل بالبطلة من فوق مع جنود تنظيف تقريبا عايز ياخد الملكة. تمام. قدر ان هو يمحي تقريبا 50% من التصميم بدون استخدام الملوك، بدون استخدام الجنود. زي ما انت شايف نزل بالبالونات ونزل بجنود التنظيف. طبعا الامر مش معاه، معاه سبيلات تسريع ومعاه سبيل هيل.
تقريبا السبيل ده كان محتاج يغيره بغضب، كان هيفرق معاه اكتر مع واحده تسريع في منتصف التصميم علشان تقتله على المالتي انفيرنو ده. البطله عايشه، اضطر ان هو يجمد المالتي انفيرنو التاني، المفروض يستعمل خاصيه البطله، هيسيبها لسه شويه، قضى على كل الدفاعات يا دوبك، بس فاضل له تنظيف اكتر من 37 ثانيه كافيين ان هو يمسح التصميم بكل سهوله. يتفرج على كلاوس افضل لاعب باستخدام اللافالون، تقريبا معاه جيش كامل من اللافالون يقدر ياخد بيه 50% من تصميم تاني يا جدعان. كلاوس افضل لاعب باستخدام اللافالون في لعبه كلاش اوف كلانس. عظمه. وبكده يكون التأهل مبروك للنافي للربع النهائي، والام اس اي سبورتس ينزل للور براكت. كده النهارده يكون الفيديو خلص، اتمنى ان هو يكون عجبكم، ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل زرار الجرس، واشوفكم الفيديو الجاي. سلام.